طلعوا وليداتي طلعوا. اللي طلع يبارطاجي الدراري، اللي طلع يبارطاجي نعطيكم لي بروبوزيسيون توقعات اللي ممكن تكون. يلا حنا غنشوفو شحال من واحد غيطلع يزيد. يلا بارطاجيو لينا لو ماكسيموم الدراري، الله يرضي عليكم. يلا بالنسبه لي بروبوزيسيون عرفتي انا هاد لي كوبور ديال لا كونيكسيون ما فهمتش علاش كاين الكونيكسيون كيقول شي انا كاع في الزنقه ديالو. شوف اللي طلع يبارطاجي الدراري، اللي طلع يبارطاجي ويدير لي بروبوزيسيون نعطيهم ليكم، كل ريجون نعطيو البروبوزيسيون ديالها. اللي طلع يبارطاجي بارطاجيو لو ماكسيموم الدراري. يلا اللي عنده شي صاحبو يفيقو من النعاس. الصباح دخلنا طلقنا اللايف وصلنا 100 حشومه كاع، والله الا حشومه. وهامي خيات كيطلقوا اللايف وكيوصلوا 500 600 عجب. يلا بارطاجيو لينا هاد اللايف الله يرضي عليكم. يلا بارطاجيو لنا اللايف الدراري. تحيه للجميع. تحيه لجميع التلاميذ ديال اولى بكالوريا. تحيه للتلاميذ ديال الاستاذ جاوي جمال. بلوس دو بارطاج، الله يجزيكم بخير. بلوس دو بارطاج، بارطاجي لو ماكسيموم. الحصه ديال الصباح طلقنا فيها لابواط مافي، ولكن مالوغوزمون الدراري ما يدخلوش. وقلت لكم الصباح غادي نخدم معكم على 8:30. لو غوطاغ ديال 10 دقائق ولا ربع ساعه راه وارد في هادشي ديال اللايف. وهذا راه عادي، هادشي مره الكونيكسيون كتكون مره ما كتكون. والله الا مره بدنا هادشي ديال ديستونس. يلا بارطاجيو لينا هاد اللايف طلعوه لنا. لا والله ما طلع اللايف تنقطعو بالله العظيم. الا ما وصلش واحد لو نومبر اللي حنا المستوى ديالنا حنا ما غادي نقطعو ونحيدو بحال هاد. بمعنى بنادم اني با انتيغيسي، حنا اللي ما عندناش انتيغيسي ما عندنا ما نديرو به. كاينين لي جروب فيرمي وكاينين وليداتنا غنهضرو معاهم ونباسيو ليهم داكشي اللي بغينا نباسيو ليهم. كاع شوف شوف سوس ماسه ضرعه بارطاجي ليا مع التلاميذ ديال تيزنيت. يلا تيزنيت تفراوت افني يلا طلق اكادير. يلا بارطاجي لينا في لي جروب اللي عندك تما ونهضرو. وطالع ليا واحد من سوس ماسه ضرعه وكيعطيني التوقعات. فين كتقرا انت؟ في ليسي حسن 2 اللي كاينه في طريق اكلو. انت في تيزنيت. يلا طلعوا لنا هاد اللايف الدراري، طلعوا لنا هاد اللايف. بغيت نشوف شي 400 ولا 500 تما. اليوم انا غادي نجمع انا وياكم. نوقفو كاع واحد القهيوه هنايا ونتفاهمو على خاطرنا. ربي
والله ما قاد نزيد، تفرعت 6 ونص 6 ونص 6 ونص. السلام عليكم، صافا كي دايرين؟ كلشي بخير؟ صحيحة؟ ها؟ حابين نجيب واحد السيبورة نحط عليها هادو دايرين ليهم لايف بين ما يتجمعوا ليا. عطينا شي قرعة الماء باردة الله يحفظك. هذا هو شي قهوة. اوكي هاني تقاوت معاكم دابا. يلا بارطاجيو هاد اللايف هدا يا بسيط. راه 125 واحد. هي بارطاجيو قليل هادشي باش ما طلع التليفون ديالي الله يرضي عليك. كاين التليفون دونك تبعوا معايا الدراري الله يرضي عليكم. زيد قربنا لدوس، قربنا لدوس دوس غادي دوس. تريدو الصوص هذا غنبدا نهضر معاكم. بدو تشربوا قهوة مرحبا بكم. غادي نسبقو الدراري ديال مراكش. شي خويا شي كلينيكس الله يحفظك، شوف شي كلينيكس مسح واحد الكاميرا غادي نبان ليهم خايب، نبان ليهم خايب وما يحملونيش، يبان ليهم زوين. مزيان يلا حنا طالعين 132 غنبداو بمراكش هما الاولين. ها بيهربوا الناس حمر اي بروبوزيسيون مراكش. بالنسبه لابوطا ميرفي يلا بارطاجي انا غادي 200 لا 200 انا نهضر معاكم والله العظيم لا 200 انا نهضر معاكم. الدار البيضاء كاينه. يلا الدار البيضاء بارطاجي لنا بعدا هاد اللايف شوفوا اش بغيتي تجيب لينا انت نهضروا معاك. الدار البيضاء راه فيها بزاف ديال لي زاكر ديال لي بروبوزيسيون. سي يوسف جهاد بني ملال، سي علي
بارطاجي لنا بعدا في بني ملا يدخلوا هذوك صحابك لبني ملا عاد نهضروا. يلاه طالعه 135 واحد حشومه كاع الله يلا حشومه. انا نورمالمون هاد اللايف هذا خصني نسدو. لي زانسكري في مراكش كاينه واحد 800 اليف لي انسك هادي مسجلين. طلع 140 واحد راه سي غيان بحال لا حيدتي. غادي نلقى 140 واحد بعدا فيها الدراري ديال كازا فيها بني مليل فيها الداخله بمعنى الدراري ديال مراكش دابا يلاه داخلين شي 20. يلا بارطاجي يا خويا علي يلا. هذا الركاب 12 هادي. مراكش ياسفي سعيد جهة مراكش ياسفي. سي علي رضا بني مليل بارطاجي ليا بني مليل واني معاك. يلا الابتسام بارطاج. ميرسي بسمة طلعي لي نيميرو التليفون ديالي بجوج الله يرضي عليك وديري واحد البتي كومونتير على لا سيونس ديير كي داز لا سيونس ديير وبعدا بوغ اتير فوتر اتونسيون هير لي زيليف ايزون بروفيتي بعدا واحد لا بتيت ريفيزيون بلوس واحد ليكزامان بلون اللي درناه البارح لي 3 اوفر. أسامة سوسمة الصدرعة بارطاج لو لايف الله يرضي عليك بارطاجي لو لايف غادي نهضرو مع كازا مع كلشي. حنا بينا نهضرو معاكم اليوم اصلا. ما عرفتش متى غادي يكون اللايف الثاني اليوم لان العشيه ما عندي والو. عندي الكورتال 8 ونص كاين المشكله غادي يوقع نفس البروبليم. الا بغيت تصبروا معايا مع 8 ونص غنطلق اللايف في القاعه الكبيره ولكن لا تقطع راه غادي يبقى نعاودو تيتش. هذا هو الحل اللي عندكم 8 ونص نطلق لكم اللايف في القاعه الكبيره. الدوكيومون اللي غنخدمو به نصيفطو لكم في واتساب ولا نصيفطو في ستوري ديالي ودخلوا ليه. شكرا اخويا عبد الله. لا دابا بالنسبه للأونتيغو راه نتفاهم معكم دابا باقي عندي واحد 20 مينوت عاد نتحرك ان شاء الله. كنتسنى له كونتور يطلع شويه وغنهضروا عليه بروبوزيسيون وداك لو طرافاي اللي درنا البارح لا بواط مافي غنديرو اليوم الأونتيغو سالات. الدراري ديال فاس مرحبا خويا مرحبا. هاد العام الحمد لله عندنا الدراري ديال فاس بزاف والدراري ديال كازا طنجة وتطوان. سي إلياس وي مسيو سيتي الميور سيونس. شكرا لبسمة تحياتي. هاد البنيه هادي راه معايا من شهر 9 والبارح فرحت فاش جات ليكول لان دخلت عندي حضوري البارح. بوغ فوتر اتونسيون بعدا الدراري ديال مراكش حضوري دايرين سي لا دوزيام فوا كيطيح ليا دوزيام فوا ما شنو المشكل ديالو. Donc pour votre information بعدا pour vous informer بالنسبه للحضوري راه درنا كراتوي بالنسبه للمدرسه ديال موليك. كراتوي من اليوم اللي بغى يجي لموليك مرحبا به. سي بون يلا شوفوا اليوم طاح لي التليفون. يلا لاباس مزيد.
بالنسبة لي بروبوزيسيون الدراري غادي يبدا ب لا فيل دو مراكش، كازا، سوس مصادر علينا داخلة فيها أكادير، دوزيام فوا دونك هنا تبع معايا دونك بداو بمراكش الدراري، كاينين هاكا احسن لينا كاع مناش. نبداو بمراكش، قلنا مراكش كاين عندي بالنسبة نبداو بلا بواط مافي. لا بواط مافي عندي فيها 3 ديال لي باساج بوسيبل. عندي لا فيزيت دو سيدي علي بوغال شابيتر 2، وهذا ممكن تخدم معاهم 3 ديال لي سوجي. السوجي الاول ديال المغابوتيزم اللي هو لا سوبرسيسيون، والسوجي الثاني لاميتيي، الدور بها لاميتيي، لأن زبيدة وعيشة سون دي فغي زامي. ودون لو تكست لا توتوا هذيك تو ça veut dire ce sont des vrais amis. و بيان سور لو مارابوتيزم هذا اللي ناقش كاين واحد لا بتيت ريشيرش طلبتها منكم، قلت لكم سيروا ديروا واحد لا بتيت ريشيرش سور لو كونفينمون. ما تعرف لأن سيدي محمد إلا غير دون الشروي 2 جورني دمي وهذا، دونك هذا بروبوزيسيون الأولى. بالنسبة للثانية عندنا 2 باساج، عنده 2 شابيت 9 و 10. 9 فيه لو فواياج اللي هو تري امبورطون، لأن لو فواياج il va beaucoup changer بالنسبة للا في دو سيدي محمد. وعندنا في لو شابيت 10 عندنا 2 سين دو سوبرسيسيون، عندنا لا فيزيت دو فويون اللي هو سيد العرافي، وعندنا لا فيزيت ديال لي سون دو لا في، بمعنى بريسك لو ميم سوجي. دونك هنا غادي نهضرو في لا سوبرسيسيون، المارابوتيزم ولا فويون سي ان سوجي. Dans le passage de Sidi Al-Rafi, Sidi Mohamed bien sûr a parlé de l'autorité de sa mère. On a rentré l'autorité parentale ou bien l'éducation sévère. On peut travailler le travail. On va préciser quel genre de travail, le métier artisanal, ou le voyage. Il y a des sujets d'expression. بالنسبة la pièce de théâtre Antigone, le face-à-face هذا يناقش، وله face-à-face وعندي لا تيراد ديال الميساجي ديال لا مور ديال أنتيغون وإيمون، وعندي لا تيراد ديال لو كور إي لانونس لا مور ديال لا رين اللي هي أوريديس. دونك هادو هما لي 2 بروبوزيسيون اللي كاينين بالنسبة لا بيس دو تياتر أنتيغون. كيس كو فوز أوري كوم سوجي؟ هاد لي باساج اش فيهم؟ le conflit de génération, la liberté des jeunes, le même sujet, rapport adulte-jeune, rapport parent-enfant, ado, c'est le même sujet. L'autorité parentale, le sujet, premièrement. Deuxièmement, le sujet du bonheur, l'argent, en fait, le bonheur par exemple, le bonheur, sujet du devoir, sujet du suicide, ado, ce sont des sujets proposés par la deuxième. كاين واحد لا بروبوزيسيون كو جو في ا مي زيليف بيرسونيلمون، بغيت نمشيو لاباج 76 في لا بياس دو تياتر أنتيغون. كاين واحد لو ديالوغ تما ديال اونتر كريون و أنتيغون. وهنا كريون غادي يقول أنتيغون لا بوتيت بيست، عقلوا عليها لا بوتيت بيست، لا بيست هي الطاعون. دونك هنا باش نربطو هذا الموضوع بالكورونا فيروس والكونفينمون مزيان. هذا بالنسبة لمراكش. بالنسبة للدار البيضاء لا بلوبار ديال لي ريجيون اللي كانوا في كازا بعدا كيتحطوا، إلا درنا واحد لي ستاتيستيك كنلقاو كيتحطوا بزاف عليهم ديرنييور دان كونداني أونتيغون، وقليل هادو لا بواط مافي. بمعنى بالنسبة للدار البيضاء لا بواط مافي بحال واحد الكتاب اللي هو أوفير مفتوح، ماشي بحال مراكش لي باساج اللي هما كونسيرني في لا بواط مافي ديجو إيبويزي. هنا غنمشيو لكازا. كازا عندهم دوط بروبوزيسيون، غادي نعطيهم لا فيت دو عاشوراء، لا فيت دو عاشوراء، وغنعطيهم لا بير دو زينب، لا بير دو زينب، ولاغناك ديال مولاي العربي في شابيت 4، وغنعطيهم لي دوزيام مارياج ديال مولاي العربي في شابيت 8. هادو لي باساج لي امبورطون. شنو هما لي سوجي اللي كيمشيو مع هادو؟ لو مارياج بريكوس اول واحد، لو مارياج بريكوس. ثاني واحد لا بوليغامي. ثالث واحد لا سوليتود. الرابع لوتوريتي بارونتال. بالنسبة لا بياس دو تياتر أنتيغون في كازا كتحط بزاف
اغلبيه ديال لي باساج ديال الفاس ا فاس جو بونس واقيلا كاع سون ايبويزي. دونك هنا غادي نحيد الفاس ا فاس وغنمشي لدوط باساج اللي هما سكوندير. هنا جو لور بروبوز اول حاجه لي زانترفونسيون ديال ايمون لو كور مع كريون ديال الاولى. و جو لور بروبوز ايغالمون لا سين ديال انتيغون لا نوري و اسمين لي دو سور لو ديبي ديال لا بيس دو تhéâtre انتيغون. Comme sujet, le conflit de génération, conflit de génération, la liberté des jeunes. Donc, ce sont des sujets qui vont avec la pièce de théâtre Antigone. La délégation de l'Académie de Maroc. ديال كازا. بالنسبة le dernier jour d'un condamné, عندي لهم واحد 2 ولا 3 propositions possibles. Le chapitre 2, le procès. Le chapitre 13, le ferrage des forçats. و لو شابيت 23 اللي هو الفريوش. ثلاثة اش فيهم هادو؟ الأول فيه لا بريزون، الثاني فيه لا مالتريتونس ديال البريزوني في الفيراج ديال فرصة، والثالث فيه ان بليدويي بور لي كونداني ا مور، ديفوندر ان كونداني ا مور و تروفي دي بريتكست. دونك هذا بالنسبة لا ديليغاسيون ديال كازابلانكا. نمشيو لتيزنيت سوس ما صدرها. هنا واحد ليتود درناها تما في لي ريجيونو اللي كاينين تما. هنا بغينا نهضرو على لا بواط ا مافي. لا بواط ا مافي حتى هي باقا بريسك لا توتاليتي ديال لا بواط ا مافي في هاديك لا ديليغاسيون ديال الاكاديمي ديال اكادير. دونك شنو هما لي بروبوزيسيون بوسيبل؟ لو مسيد شابيتر 2، لا فيزيت سيدي علي بوغال، لا فيت دو عاشورا، ولا فيزيت سيد عرافي. هما لي بروبوزيسيون اللي عندي. L'enseignement traditionnel, le maraboutisme, la voyance, le rapport parent-enfant, la solitude. C'est bon, Dre. Donc, بالنسبة للريست هذا ما نديرش لايف تاني في الليل ونكمل. حطيو دي زانفورماسيون اللي عندكم. اللي عنده شي مشكل في ليكسبرسيون كريت يصيفط ليا سير واتساب، نصيفط ليا دي دوكيمون عندي مقادين سير PDF ولا هذا. اللي عنده شي مشكل يعيط لينا ولا يتصل بينا ومرحبا بكم. وتحياتي من عند الاستاذ جاوي جمال مراكش. تعاونوا معنا بلي بارطاج لو ماكسيموم. الله يجزيكم بخير. غادي ندير لكم واحد اللايف مع 8:30 ديال انتيغون، نعطيكم لي تكنيك ديال انتيغون، لي كيسيون ريبونس، اش ممكن يتحط لك، شنو هما الاجوبه اللي خصك تحفظ انت ليكزامان ريجونال. هنا غنعطيك تحرميات ديال انتيغون، لو ميم برانسيب اللي درنا البارح لا بواط ا مافي. يلا تحياتي، السلام عليكم.